روح. كم باقي control؟ عبود عبود. كم؟ لا تكفى نوف بسرعة، امسكني امسكني تكفى، بطي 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 على الجنب، على الجنب هناك، بطي بطي هناك، مسكوني من هناك، روح هناك مسكوني، يلا بطيح بطيح والله بطيح. اسالني كم باقي؟ كم باقي؟ كم باقي على الرجعة؟ 6 أيام أو 7، مدري هالخميس يوصل ولا يوصل الجمعة. يا باقي على الرجعة ولد 6 أيام أو 7، هلا، مدري هالخميس يوصل ولا يوصل الجمعة. يا ولد. لا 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 ولد. يا لا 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 لا. حلو. يا ادري هالخميس يوصل ولا يوصل الجمعة. العب. على الرجعة عطه. 6 أيام أو 7، حلو. ما ادري الخميس يوصل ولا يوصل الجمعة. يا لا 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 شاري يا اللي تشرون لا حد يشرح علينا ولا نشرح ولا نشرح عليه. روح يا شيخ. نفذوا بالمشاري يا اللي تشرهون حلو. لا حد يشرح علينا ولا نشرح عليه. قفلوا باب المشاري حلو. يا اللي تشرهون لا حد يشرح علينا ولا نشرح عليه. حلو. باب المشاري يا اللي تشرهون لا حد يشرح علينا ولا نشرح عليه. يشرح علينا ولا نشرح عليه. حلو باب المشاري يا اللي تشرهون يا سلام. لا حد يشرح علينا ولا نشرح عليه. يا اللي تشرهون ولا نشرح عليه. ايش جابكم؟ انت اللي سمعت الاغنية وتعبتنا، حسبي الله ونعم الوكيل. والله كانك مسجل هدف. الدقيقة الأخيرة ركض أبوه. انت فقره؟ لا باقي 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 5 دقائق، خلينا نلحق المطبخ تكفى. سالوا فوق النخل. من اللي فاز؟ معليش. يلا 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 يلا. يقول دمرتنا. الفقرة حرام تروح. عقالي وين عقالي يا شباب؟ معنا بسم الله على قلبك. لا ترى انت يعني اتبع. شوف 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 شوف. الحق من اللي المطبخ. فاز فيكم؟ يا نعم وجهي يتحمس. احنا ما تفلق، اهم شيء فلنا امه يا رجال. صادق. يا رجال هدى يا رجال، اهم شيء فله وربك يحلها. انت رحت تسجن انت؟ لبي لا. والله. اي والله بسم الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يحييك، مرحبا. كم باقي control؟ مرحبا. اطلع برا، تعال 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 تمون. اطلع والله. اطلع برا، طلع انت. بتطلع بس البرجر من الميكروويف. يا اخي ليش ما علمتونا انت الفقرة يا شباب؟ انت الوقت يا ولد. طيب نطلع البرجر، انتظر. لا حول الله ولا قوة. وش ذا؟ انتهت.